لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه الدار، هي الدار بحسب المعطيات الأولية يقولوا طفل يطلب في دارهم، يطلب فيه ما يهزوش، استفقدهم، جاي يطلع على الدار يلقى أمه وأبوه وبنية صغيرة مذبوحين من الوريد إلى الوريد. توا حاليا يستناو في وكيل الجمهورية حتى يجي. والله ما معناتها يعجز عن التعبير، معناتها ما نجم نقول حتى حاجة، الصورة تغني عن كل وصف، معناتها حالة من الذهول، معناتها حتى اللي تجي تسأله ما يجي يحكي معكم بعد ما ينجمش يتكلم، خاطر حالة vraiment. معناتها الوحيد اللي حكيت معاه قال لي كلمة برك، قال لي راهم مذبوحين من الوريد إلى الوريد. على فكرة المتوفية الله يرحمها ويغفر لها، أستاذة في معهد هذايا الإعدادية لحي الحبيب، اسمها سهام الشلي، بنتها تقرأ. أهو سيد وكيل الجمهورية جاء، تو جاء سيد وكيل الجمهورية باش يعاين الجثث، هو ما نعرفوش داخل. ومن بعد يتم أني هنا، أني هنا. به. لله عند رسول الله. شوف ما نجم نقول حتى شيء، خاطر ما عندي ما نقول. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. شنو الحاله، شنو كيفاش؟ انا راه متخبي شويه خاطر ما يخلينيش سامحوني من متخبي خاطر ما يخلينيش نصور باش يجيو نحيو لي ال live هكا. شفت، الله يبارك. اي سي نحينا. هذه اللي موجود. السلام عليكم.